Bonjour mes élèves. نكملوا على l'évaluation diagnostique اللي عندنا في la page 8. اليوم غنشوفوا l'orthographe et la production de l'écrit. Classe les mots en deux listes. غادي نرتبوا هاد الكلمات في لائحتين. هنا غنكتبوا les mots اللي كنسمعوا فيهم le son S. J'entends S غنكتبوا هنا. اللي غنسمع فيهم K غنكتبهم هنا. Cerise ce. شنو سمعنا هنا ce S. Cerise. Cerise هو الكرز حب الملوك. Cave K شتي C avec A se prononce K. Cave نكتبوها مع K. Cave. La cave هو المرآب ولا لا كاف اللي كتكون عندنا تحت الدار. غانسي غانسي شنو كنسمعو س. غانسي غانسي هي كتشلل شي حاجه تشطفوها. شنو فين غنكتبوها هنايا غانسي. كارطابل ك شتي سي افيك ك سو برونونس ك. كارطابل. فاس فاس شنو كتسمع اس. فاس. كارافان ك كارافان كتبوها مع ك. كارافان. لا كارافان هو ديك البيت المتنقل. بلاس كنسمعو اس. بلاس. كور لا كور الساحة. لا كور صافي كور. شوفوا هنايا دوزيام اكزرسيس كيقول كومبليت لا فراز افيك او. هاد او هادي اللي ما عندهاش لاكسون الانديك لو شوا الاختيار. يعني كتعني لنا او بيان. هاد او افيك لاكسون انديك ان ليو او ان اندروا مكان تدل على المكان. هنايا غنديرو او تو كاشتو يعني اين تختبئ. شنو غنديرو او هادي ولا هادي. اين تختبئ يعني كنبحثوا على المكان يعني غنديرو هادي ديال لو ليو او تو كاشتو صافي. بريفيرتو لا راندوني او ليسكالاد. شتي هنا كيخيرك سي ان شوا كيعطيك الاختيار واش كتفضل لا راندوني. قلنا لا راندوني هي ديك الجولات على ظهور الجمال ولا على ظهور الأحصنة. ليسكالاد هو بحال هكا اللي عندنا هنا في ليماج تسلق الجبال. ليسكالاد صافي. بريفيرتو لا راندوني او يعني هذه ديال لو شوا الاختيار. par où je dois passer pour arriver chez toi يعني منين خاصني ندوز باش نوصل لعندك. منين يعني المكان منين خاصني ندوز. par où ou qui indique le lieu. Complète les mots avec C ou C avec la CD. هذه C وهذه اللي تحت منها CD. لا C CD. Inglaçant شنو غنديرو هذه ولا هذه. الا درنا هذه شنو غادي نطقوها انجلا كون يعني السي مع او كتقرا كو. الا درنا السي هذه غنقراوها انجلا كون وخطا حنا خصنا انجلاصون. غنديرو السي نديرو لها لا سي دي. نديرو داك لا سي دي من التحت باش ما كنطقوهاش ك ملي كتكون مع او. اون بالانس يعني الكلاصون هما ديك قطع الثلج. اون بالانس هو الميزان. شنو غنديرو هادي لان السي مع او كتنطق س يعني ما غنش نحتاجو هادي. فيليسيتي يعني يهنئ. فيليسيتي شنو غنديرو السي اللي ما عندهاش لا سي دي. دي سيزو هما المقص. شنو غنديرو السي لان ديجا السي مع اي كتقرا سي. لا بوليس
غنديرو سي بلاش لا سي دي. il reçoit يعني يتلقى. il reçoit. غنديرو السي فين اللي غنديرو هادي ولا هادي؟ الا درنا لها بحال هكا شنقراوها؟ قلنا السي مع او شنو كتقرا؟ كو غتقرا il reçoit. والنطق الصحيح ديالها هي il reçoit. donc on ajoute la cd. صافي سي سي دي. هنايا un garçon la même chose. سي مع او se prononce con. وخصنا باش نقراوها السي خصنا نديرو لها لا سي دي. un caleçon. un caleçon la même chose بحال garçon غنديرو سي سي دي. caleçon هو ديك الملابس الداخليه. je trace غنديرو سي بلاش لا سي دي. complète avec a ou a ou e. شنو كتلاحظوا هنا a و a؟ il se prononce de la même façon. كيتنطقوا بحال a e ياك لا برونونسياسيون ديالهم اي لا ميم. ولكن شتي ليكريتور كي دايره؟ شو الكتابه هذه عندها اكسون، هذه ما عندهاش. هذه كتكتب او اس تي، هذه او تي. دونك هادو سون شنو كنسميوهم؟ سو سون دي زومونيم. دي زومونيم هما لي مون اللي كتكون عندهم لا ميم برونونسياسيون، نفس النطق، مي ليكريتور اي لو سونس مختلفين. صافي عندهم un sens et une écriture qui sont différents. Yak. Mais la prononciation est la même. Ça fait la même prononciation et ils n'ont pas le même sens et la même écriture. هادو les homonymes. Tu pars. نشوفوا بعدا المعنى ديال هادو شنو هادي. هذا c'est le verbe avoir à la troisième personne du singulier. هادي a la préposition a. هادي a c'est le verbe être à la troisième personne du singulier. هادي a ديال la coordination, conjonction de coordination ديال الربط. بحال اللي بغيتي تقول و بالعربيه هي و. tu pars bientôt à l'école. هادي c'est une question. tu pars bientôt à l'école. واش غتمشي قريب للمدرسه؟ يعني واش قريب تمشي للمدرسه؟ à l'école الى المدرسه. دونك غنحتاجو la préposition a. صافي. la robe qu'elle porte يعني الفستان اللي كتلبسو يعني elle يعني شي بنت. اي روج. شنو غنكتبو هاد اي ولا هادي؟ يعني بحال تقول لا روب اي روج. دونك غنديرو اتر. اي نوار و يعني الفستان اللي كتلبس هاد ديك البنت احمر واسود. elle envie de prendre son goûter. شنو غنديرو؟ الا هادي ولا هادي؟ غنديرو avoir. الا envie يعني تريد، يعني لديها الرغبه في باش تاخذ الكوتي ديالها. علاش؟ car elle a très faim يعني فيها الجوع، بغات تاخذ الكوتي ديالها لانها جائعه. car elle a faim. كنقولوا j'ai faim يعني انا جائع. j'ai faim. tu as faim. elle a faim. D'accord? Tout d'abord, la production de l'écrit. Production de l'écrit produit un texte qui explique pourquoi c'est important de protéger la forêt. غتكتب واحد النص اللي غتشرح فيه لماذا هو مهم حماية الغابة. صافي؟ علاش خصنا نحميو الغابة. انا كتبت لكم هنا واحد البتي تكست. La forêt est le poumon de notre planète. يعني الغابة هي الرئة ديال الكوكب ديالنا. Elle emprisonne, elle هي la forêt, elle emprisonne de grandes quantités de gaz carbonique. يعني كتحبس واحد الكمية كبيرة ديال داك الغاز الكربوني qui est responsable هاد الغاز الكربوني هو المسؤول du réchauffement climatique. هو المسؤول عن الاحتباس الحراري. La forêt est un trésor naturel. يعني الغابة هي واحد الكنز طبيعي. Elle assure l'équilibre de notre vie sur terre. يعني تضمن لنا التوازن، تضمن لحياتنا التوازن فوق الأرض.
elle nous protège chaque jour يعني كتحمينا الغابة elle كتحمينا chaque jour de nombreux dangers يعني من أخطار كثيرة. أنا غير هنا ما بغيتش نزيد نطول عليكم بحال comme la pollution de l'air du sol يعني de l'eau ياك بحال داك الغابه كتحمينا من ديك لي شوت دو بلوك دو بيير بحال دابا الاشجار ملي كتكون هكا في شي مونطاني الاشجار يعني كيمنعوا ديك التساقط ديال الحجاره من الجبال يعني عندها بزاف كتحمينا بزاف ديال المخاطر. nous devons tous la protéger يعني خصنا نحميوها جميعا يجب علينا جميعا حمايتها الغابه la protéger et la préserver contre les incendies خصنا نحميوها من الحرائق بحال دابا مشينا شي بيكنيك ولا الغابه ما نخليوش العافيه مورانا شاعله طيبنا شي حاجه خصنا on doit éteindre le feu اللي كنخليو صافي باش ما يوقعوش لي سانسوندي وتحرق لنا لي فوري ديالنا. et la déforestation هي اتلاف الغابات déforestation يعني بحال قطع الاشجار كاين اللي كيمشي كيبدا كيقطع الاشجار كيديهم كيدي ديك البوا وداكشي كيبيعو بحال الحرائق كما قلنا بحال بزاف ديال الحوايج بحال داك الرعي الجائر كيجيبوا لي زانيمو يبقاو يرعاو في الاشجار وداكشي يعني كيخربوا الغابات صافي. هذه هي الاهميه ديال علاش خصنا نحميو البيئه ديالنا الغابه ديالنا لانها هي بدورها يعني كتعطينا واحد الهواء نقي يعني كتاخذ لنا كتمتص الابسورب لو غاز كربونيك وكتعطينا الغوجيت الاكسجين اللي هو مهم يعني الحياه ديالنا والتنفس ديالنا صافي. مي شيرز élèves بهكا نكونوا سالينا لا باج 8. Merci pour votre attention.